خير. صباح النور، اهلا وسهلا فيكم، صباحنا احلى بوجودكم، نورت السويدة فيكم تسلمي، نور بحضوركم. نوركم. يعني مسك الختام معنا تسلميلي. المرأة الشاعرة المعطاءة اللي عم تترجم يمكن مشاعرها بالشعر وكلماتها بشي لطيف. 10 سنين كان عندك هالهواية، كيف نميتيها وكيف قدرتي تحققي يمكن حالك بهذا المجال؟ 10 سنين كانت أول تجربة، بس يمكن الشعر موهبة بيخلق مع الإنسان. أول تجربة لألي كانت بالمدرسة، طلبوا منا كلمة صباحية، فأنا حبيت بآخر الكلمة إني استشهد بأبيات شعر، فألفت بيتين شعر موزونين شطرين، الشعر الموزون العمودي، وقلتن بآخر الكلمة، وفي هيك مثل النكتة إنه قلت كما قال الشاعر، وأنا الشاعر، بس ما كشفوا الموضوع. حلو، يمكن اليوم نحن حابين نسمع من حضرتك، شو بتحبي تسمعينا أول شيء؟ تكرم عيونك. أول شيء بدي عايد على أمهات العالم أجمع، كل عام والأم بألف خير، وخصوصي بدي عايد الأم السورية والأم الكبرى سوريا. أنا اليوم حابة أحكي بلسان أم الشهيد، بدي عايد أمهات الشهداء اللي مثل عطاءهم ما في. فأني تقمصت الأم اللي ضحت بتقديم أبنائها لرفعة الوطن وكرامته، فبدي أحكي بلسان أم الشهيد. يا ليل يا ليل، لملم بدرك المكلوح، حاجي تبكي نجومك خطيه. يا ليل لملم بدرك المكلوح، حاجي تبكي نجومك خطيه. خلي الجدايل بالقوافي تبوح، تربة وطننا وضنا سوي. مثلك أنا يا ليل، مثلك أنا يا ليل، دمعي سروح مشتاق شمت ريحته شوي. رح ابعث النهدي بسفينة نوح، وقلبي وأنا لنزور صبحي، وقل له الشهيد، وقل له الشهيد بهالوطن بيفوح عطر الندى من جفون وردية. وابعث رسالة عاجوان حدوح، بكتب بحن كفوف ايدي لك. آخ يمي، آخ يمي، هالوطن مجروح، أرضه بغدر الأهل مروية. يمي الوجع مدفون في جموح، وبالعين حر جمور مخفية. قديش قلبي بهالمسا بينوح، مشتاق للقعدات بالفي. ومطرح ما كنت تنام، مطرح ما كنت تنام جوا الروح بضيم الألم والنار مشوية. بصرخ تسمع، بصرخ تسمع، والصدى مبحوح، وبنده تجي يا نور عيني. وإن ما قدرت جيبك أنا رح روح امسح على خدودك بحنية، وارجع وعطرك بالمكان يفوح، يعطر حروف عليك مرثية. يمي يمي برضاي عليك، ظلك بوح تربة وطننا، تربة وطننا ما نبيعها بالذهب، تربة وطننا لك. آخ هي هي، قديش كنت ترندحها ومسروح. خلي أواعي العرس مكوية، بآخر سطر مكتوب بالمشروح، ظلك يا أمي نور حوالي، وأحمل الصورة بهالمسا وأسهر، وأغفى عصوت الناي ليلي، وأغفى عصوت الناي ليلي. يعني سلم هالكلمات والسلامة لكل قلب أم شهيد.
وسلام لأرواح شهدائنا الأبرار. ديوان أيضا ملوك الياسمين كان لك مشاركة فيه، خبرينا عنه شوي. ديوان ملوك الياسمين هو كان تكريم لشعراء سوريا من مطبعة عراقية، والحلو بهالديوان انه جمع شعراء سوريا كلها، وكان السبب في تأسيس ملتقى شعراء سويدا اللي شاركنا بالديوان، ملتقى سميناه ملتقى حبر. ان شاء الله نشاطاته بتشوفوها قريبا. أكيد، يعني دائما بين كلماتك مو بس الرسالة السامية اللي كانت لأم الشهيد، أيضا الوطن كان حاضر بين كلماتك وأشعارك. حابين نسمع منك شيء وطني كتبتيه. تكرم عيونك. هلق بهاللحظة بيستحضرني الحدث اللي صار بسويدا 25/7 يوم الغدر والثأر، يوم الإجرام والحقد والكره، وبنفس الوقت يوم النخوة والشهامة والكرامة والدفاع عن الوطن. رح قول قصيدي عن وانت غدر وثأر. فينا افتخر يا هالوطن، فينا افتخر يا هالوطن، جهره خفى بأهل الجبل يا المرجل كاسك صفى، بساح الوغى فرسان من ماضي الزمان، ومنا البطل سلطان هرب بالصفا. فينا افتخر يا هالوطن جهر وخفى بأهل الجبل يا المرجلي كاسك صفا، بساح الوغى فرسان من ماضي الزمان، ومنا البطل سلطان هرب بالصفا. يا عزوتي يا عزوتي يا أسودنا بأرض الفلا، كل من عدانا وفكر بنيل العلا، ما فادهن كثر الدعاوي والصلا، ولا شريد الهول عديار الهفا. بليل الغدر شنوا عرامي وشبكي، هجمة حقد شعل القتل خلص الحكي، يا قلوبنا احمي قرانا وشبكي، كل الايادي وفتت صخور الصفا. بدار الشريحي تجمعوا وقام الحدا، خرس البارود ورجفة سباع الودا، دار الشريح تجمعوا وقام الحدا، خرس البارود وزمجروا سباع الودا، ولفات فيها العز بالنخوي بدا، صاحوا لعين العرض ما منعطي قفا. من جبل لبنان، من جبل لبنان وربوعك حضر، والأشرفية وكل من منها حضر، وجرمانا سباعها بلمح البصر، هبوا النشامة للجبل فخر اكتفى، وتوافدوا الفزعات، توافدوا الفزعات والموقف جلل، والمعركة بترابها الدم من جبل، وحق الجبل لليوم بعده من همل، عالذل ما من نام عفراش الغفا. عالذل ما من نام لو طب الأجل، عالذل ما من نام لو طب الأجل، حنا بني معروف ركعنا الدول، وبرجعة المخطوف هالنصر اكتمل، ورجعت الفرحة للوطن نقطة وكفى، ورجعت الفرحة للوطن نقطة وكفى. يعني مسك الختام سلمى، هالكلمات هي كمان مو بس خاصة بمحافظة السويداء، انتماء كل سوري لأرضه. يعني هي النخوة والفزعة لقيناها عند السوريين الشرفاء اللي كانوا أيضا سطروا بطولات كتير وحكايات كتير ما بتخلص بسوريا. نقول لك شكرا كتير لوجودك معنا على هالكلمات الجميلة اللي عطتنا لمحة عن التضحية، عن موهبة، عن شعر، عن الأم الشاعرة. شكرا لوجودك معنا. شكرا لكم، وأهلا وسهلا فيكم بالسويدة، نورتونا. أكيد، شكرا لك. شكرا لك أكيد. شكراً زينب، بهي المحطة بنكون وصلنا.